السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ايوا لا مريم، اش بان ليك في هاد وزارة الاوقاف؟ اش كتقولي في هاد وزارة الاوقاف؟ مظلومة، وهذا خصها تخرج كاع من المغرب صافي، ما خصها خصنا نمسحو بوجهها الارض. ما كتحشمش، حشومه عليها، عيب عيب. يعني علاش غنديروا ليها هكذا؟ وكتجري على الطلبة وبزاف د الحوايج، وخصوصا هذاك التوفيق، هذاك الخنشه. قول لي صافي، شي صافي تسالى الاجل ديالو صافي. بحال هاد القرعة كتسالى، بحال بيموله حتى كتسالى الاجل ديالو، حتى هو كيتسالى الاجل ديالو، ماشي بحال القذافي وداك الشيء كيجلسوا هناك وكيعذبوا، حتى هو كيتسناو باش يدينا بحال هكاك. حشومه عليهم. والطلبة اللي مشاو للرباط وداروا هذيك المسيرة وداك الشيء، نقول لهم مزيان ونقول لهم حسن جدا، حيت هما خصهم ياخذوا الحق ديالهم وداك الشيء، ولا الا بقاو خوافين في هاد الدنيا، حيت هاد الدنيا الا كيقولوا الحق ديالك خصو يظهر، ما خصكش تخبى في هاد البلاصة، ما خصكش تكون خواف. اذا اش غتقولي للطلبة الفوق؟ اش غتقولي لهم؟ نقول لهم تشجعوا باش تحققوا الامل ديالكم وتعيشوا في سلام صافي.